هلا والله حبايب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. اليوم راح نسوي اكلة سورية اسمها ملوخية بالمرقة دجاج. هسه خلينا نبلش الفيديو حبايب. هسه راح ننقع اول شي بالمي حبايب. هسه راح نعصر الملوخية. حبايب هسه نخلي الزيت. حبايب هسه راح نحمس الملوخية حبايب، وبعدين نضيف له توم حبايب. هسه راح نضيف له بهارات. هنا عندي كزبرة وفلفل اسود، ملح، ليمون وبهارات مشكل، ملح. خلنا نضيفه حبايب قلبي. يعني كان عندي بصفها مرق دجاج، هسه راح نضيف له مرق دجاج حبايب. تضيفون عليه ماي حسب رغبتكم حبايب. مثل ما تشوفون شلون يغلي الملوخية مالتنا حبايب. بعدين نضيفه بالصف.